فأولئك يتوب الله عليهم وكان الله عليما حكيما وليست التوبة للذين يعملون السيئات حتى يا حاج بهاء لسان طيب. وليست عليك صوم طيب يا حاج بهاء. يا حمو احمد يا فرج حبيبي احمد. والذين يموتون ايوه حسن ابو علي. محمد الفقيه عامل يا ريس حبيبي. ولا تعبدوهن لتذهبوا ببعض ما آتيتموهن إلا حبيبي أحمد يا جمعة إلا أن يأتين بفاحشة مبينة وعاشروهن بالمعروف فإن كرهتموهن فعسى أن تكرهوا شيئا ويجعل الله فيه خيرا كثيرا. وإن أردتم استبدال زوج مكان زوج وآتيتم إحداهن قنطارا وكيف تأكلونه وقد أفضى بعضكم إلى بعض
حبيبي محمد فكيه، سلمنا على الحاج ابني. يا أيها الذين آمنوا لا يحل لكم أن ترثوا ولا تعبدوهن لتذهبوا ببعض ما آتيتموهن ايوه يا عو ابو معتز حبيبنا. إلا أن يأتين بفاحشة ايوه يا حربي. وعاشروهن بالمعروف سلام. فإن كرهتموهن أن تكرهوا شيئا ويجعل الله فيه خيرا كثيرا. عليك ابو عمر ابو معتز. وإن أردتم استبدال زوج مكان زوج على سيدنا النبي يا محمود الخشب. وآتيتم إحديهن قنطارا حاج ياسر. منورنا يا حاج ياسر يا مصر يا قلبي. وصوم طيب حضرتك يا باشا. وكيف تأكلونه وقد أفضل بعضكم إلى بعض وأخذنا منكم ميثاقا غليظا ولا تنكحوا ما نكح آباؤكم من النساء إلا ما قد سلف إنه كان فاحشة ومقتا وساء
وعماتكم وخالاتكم حرمت عليكم أمهاتكم وبناتكم وأخواتكم وعماتكم وخالاتكم وبنات الأخ وبنات وأمهاتكم اللاتي أرضعنكم حرمت عليكم أمهاتكم وبناتكم الله يرضى عليك. ما يرضى عليك. أمهات نسائكم وربائبكم اللاتي في حجوركم من نسائكم اللاتي دخلتم بهن فإن لم تكونوا دخلتم بهن فلا جناح عليكم. يسموها يسموها فإن لم تكونوا دخلتم بهن فلا جناح عليكم وبائن أبنائكم الذين من أصلابكم وأن تجمعوا بين الأختين إلا ما قد سلف الله الله. إن